السلام عليكم. انا بدي غادي نهضر من قلبي بلا ما نفكر كيفاش غادي نبان ولا بلا ما نفكر اين جهة خاصني ن supporter باش نبقى الوسط، ولا انا غادي نهضر من قلبي نيشان. انا فاش شفت المظاهرات ديال الدراري اللي خرجوا اللي عندهم 28 عام، انا فرحت حيت بان لي بنادم نقي زوين خارج بواحد الطريقة سلميه. الدراري باغيين المستقبل ديال البلاد، الدراري بغاو يقراو في بلادهم، بغاو يتخرجوا في بلادهم، بغاو يخدموا في بلادهم، بغاو ي investiو في بلادهم، بغاو مستقبل حسن ليهم ولولادهم في المستقبل، بغاو سبيطار نقي يداووا فيه والديهم، بغاو يلقاو هما كاع الامكانيات بلا ما بقاو يحسوا براسهم باللي باقيين معطلين. حيت الصورة اللي بدا كيبيع المغرب مؤخرا للعالم هو واحد المغرب اللي غادي في ال développement، اللي غادي بواحد السرعه، اللي حنا في واحد التطور. يعني هادوك الشعارات كاملين اللي دابا اللي ولاو كيقولوا لهم الزليجيه، هادوك الشعارات كاملين الناس كيقولوا OK، ما حدنا حنا دابا شو الرباط ولات زوينة ولات، donc حتى السبيطارات خاصهم يكونوا في نفس المستوى، خاص يكون التعليم في نفس المستوى. ما خاصناش نقريو ولادنا حنايا بالفلوس باش يقراو، خاص يكون التعليم زعما متاح لكل شيء. هادو مطالب اللي normal، ما فيهم حتى شي حاجة خايبه. donc نتوما النهار الاول فاش بانوا لكم دراري زواولين خارجين كيقولوا سلمية سلميه، وحمدوا ربي وشكروا، قولوا الله عندنا وليدات زوينين خارجين، اجيو ن escorterوهم، اجي نوقفوا معاهم، ماشي اجيو نهزوهم ونشدوهم ونفرشخوهم. donc هذاك اللي عطى القرار النهار الاول باش يشدوا اي واحد خارج، قرار غير صائب. ما عرفتش انا شنو عنده في دماغه، كيفاش انه هو فكر انه يقمع الدراري هادو، حيت واش ما عارفش باللي كاين واحد النوع اخر ديال المغاربة اللي تا هما ولاد الشعب ومغاربه، هذوك المغاربة déjà اللي منسيين، المغاربة اللي عايشين في شي قناة اللي كيبان ليه هو ال développement ما كاينش حداه، كيخرج كيلقى حفره قد بحال طيح شي نيزك عايش وسط منه، كيبان ليه المغرب غادي متقدم وهو ناسينو. راه هذوك الناس اللي خرجوا اليوم البارح كيحرقوا ما عندهمش الحق يحرقوا، ولكن ما غاديش نجيو كاملين بينا نحكموا عليهم. انتوما ما كونتوش داك بنادم اللي ما غيحرقش، نتوما عملتوا واحد الناس اللي بالنسبة ليه هو ديك اللقطة اللي كيدير فيها الشغب هي اللقطة فين كيعبر فيها على الذات ديالو، كيقول لكم انا راه كاين، شوفوني انا راه كاين. تما في خاص يبان بلي راه ما كنتوش كتشوفوا دوك الدراري، ما دايرينش ليهم البنية التحتية فين يلقى social مزيان، فين يلقى سبيطار مزيان قريب ليه بعدا على الاقل، فين يلقى دار الشباب فين يقدر يتعلم شي لعيبه. ما كاين والو، كاين الظلام، كاين الظلام و la drogue والفقر وكلشي négatif وكلشي باغي يحرق من هاد البلاد هادي. Donc راه كاين واحد l'équilibre خاصو يتقاد. ملي نكونو كنهضروا على ال développement خاصو يكون ال développement خصنا نبداو من التحت بعدا هو الاول نقادوه باش داكشي الاخر يطلع زوين. حنا خويا ما بغيناش نريبو هاد البلاد هادي، حنا كاملين كنبغيو بلادنا، ما بغيناها تحرق، ما بغيناها تريب، ما بغينا توقع شي مشاكل بين الناس. راه ما بغيناش بنادم يدخل غير باش يرونها وصافي. حنا كاملين بغينا نبنيو هاد البلاد هادي، ولكن خاصنا نشوفو بعضياتنا، نشوفو علاش هذا دار التصرف هذا بحال هكا، علاش هاد خونا دار التصرف بحال هكا. راه كاين واحد البعد، كاين واحد الخدمة اللور. هذاك ولد الحومه اللي خارج كيحرق، راه شوفوا اصاحبي فين كبر، حتى واحد ما دا فيه، حتى واحد ما شاف فيه، حتى واحد ما هضر معاه. اللي كيهضر معاه كيقول ليه اسكت انت حمار باق، كي بغيتي يكون. خاصنا نشوفوا من بزاف ديال الجهات. وانا من رايي حسن تبقى سلميه، تبقى حضاريه، تبقى شنو نقول لك، تبقى كيف ما بداو هذوك الدراري. حنا بغينا مغرب زوين، ودوك الدراري الاخرين حتى هما خصكم تشدوهم وتفهموهم وتهضروا معاهم. المهم خويا كنتضامن مع كاع اللي تعرضوا للاهانه في التظاهرات هادو، كاع اللي تعرضوا للضرب، كاع واحد الدري مسكين شفتو مشات ليه رجليه، الله يحسن عوان والديه دابا، كاع الناس اللي تعرضوا للخطر، كاع الناس اللي فقدوا الممتلكات ديالهم. كنتضامن حتى مع داك البوليسي اللي كلا العصا، يقول الشعب كلا العصا، حتى هو كلا العصا. وحنا كاملين بنينا ولا دار وحده. حنا بغينا اخويا المغرب ديالنا يمشي مزيان بكاع السرعات، فهمتيني، يكون غادي مقاد، اللي عنده اللي ما عندوش كيتلاقى في نفس النقطه. عشان بغينا مغرب يكون مثال كاع الدول. ما كرهناش غدا يوليو عندنا اطباء ديالنا، علماء ديالنا، في المستوى، عندنا كلشي موفر. ولكن الا بغينا حنا هادشي، دابا العالم كيتطور، فهمتيني؟ حنا ما بغيناش نكونوا من الناس، من الشعوب اللي كتركع لشعوب اخرى. حنا بغينا نكون شعوب عندها استقلالية في العالم وعندها القوة ديالها وعندها مواليها وعندها ولادها. باش القوة ديالها راه ماشي بالسلاح ولا، القوة ديالها بالشعب اللي فيها وبالبلاد اللي فيها. وانا كنتمنى تفهموا هاد الرسالة هادي، بلي هاد les jeunes هادو راه هما راس المال، كيبقاو هما راس المال، بالخايب فيهم بالزوين فيهم هو راس المال، فهمتي؟ الا ما بغيتيش شي حوايج خايبين خاصك تخدم عليهم باش ما يكونوش خايبين. هذيك خدمتك، خاصك توفر كاع الامكانيات فين تقدر انك تكون واحد بنادم زوين. donc هادشي اللي كاين، ويا ربي يحفظ لنا بلادنا، حفظ لنا والدينا، حفظ لنا وليداتنا، وحفظ هذا البلد هذا. والله يجعلنا ان شاء الله نعيشوا ونشوفوه في احسن صوره. هذه هما المتمنيات ديالهم.